البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم حنا سافرنا الصويرة مع العطله. جينا البحر صراحه بالليل، جينا عيانين. المهم اليوم دابا صبحنا في صويرة، وبايته تبارك الله الشتا خدامه. شوف الجو كي داير ديال الشتا، صراحه الجو داير زوين صراحه، الجو كي داير غزال. المهم غادي نحاول نصور لكم شي شويه ان شاء الله. المهم البحر صورت العشاء فاش تعشينا، صراحه ما هضرتش فيه، غير صورت هكا. المهم شي حاجه هكا، شي حاجه خفيفه باش تعشينا. المهم هادشي اللي كاين، وانتم معايا ان شاء الله في الفطور. دابا يلا فقنا، دابا هذا البالكو ديال الاوتيل فين بتنا حنا. نتوما معايا ان شاء الله نمشيو نفطروا دابا، واللي درناها ان شاء الله نتوما معانا. نتمنى ان شاء الله دوزوا معنا وقيت زوين.